سلام بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم انا معكم فيديو جديد. اليوم غادي نشارك معكم واحد الحنينه، ولكن هاد الحنينه بعيده، يعني كطالب الطريق بزاف. جبرتوني مشى صفرة حتى مبرد بديه مبرد، راجت كنفوتوا الشاون ببتازه الشرافات. المهم تقريبا شي 4 ساعات خصنا ديال الطريق باش نوصلوا. المهم انا بغيت نشارك معكم الفيديو من الاول حتى الاخر. دابا جبرتوني باقا في طنجه، عاد غنشبر الطريق وانا غادي نشارك معكم الطريق كيفاش غدوز حتى نوصلوا ان شاء الله يا ربي. يلا حبايب، هانتوما معايا حتى الاخر ديال الفيديو. جبرتونا هنايا وقفنا نعملوا المازوط. حنا هنايا في البومبا ديال طريق تطوان اللي حدا مرجان. يلا بسم الله نتوكلوا على الله، نعملوا مازوط ونشبروا الطريق. يلا هانتوما معنا. باقي 3 ساعات خصني نعطي فيهم ببنا. الا جات 9 راه كيقولوا عاود فاين نوع التجول. هادي بني حسن ياك. كيما كتشوفوا البنات، جبرتونا دابا وصلنا لبني حسن. وقفنا شويه، راجل ينزل يشري شي حاجه، وصلنا في الطوموبيل. وقفونا في الطريق في الدخله ديال ملي فتنا تطوان شويه وشبرنا الطريق مع بوعنان. تما وقفونا بوليس غيروا معنا شويه، ولكن جبروا راجلي عامل التلقيح وداكشي طلقوا لنا ندوزو بحالنا. يلا ونطلبوا السلامه في الطريق. شوفوا شنو باقي تابعنا، هانتوما معنا. ايوا بنات، جبرتونا شابرين الطريق، كنحاولوا نوصلوا مع 9 ان شاء الله، خصنا نكونوا تما. كيف ما كتشوفوا الطريق غزاله. جبرتونا دابا في النواحي ديال شفشاون، قرابين نوصلوا لباب تازه. راه شاون فين كتبان، شفتوا شفشاون. حنا غادي نتبعوا الطريق نيشان، يعني ما ندخلوش شفشاون، غنزيدو نيشان باب تازه الشرافات، عاد ان شاء الله يا ربي ببرد. دابا جبرتونا وصلنا لباب تازه. هذه هي باب تازه. باب تازه جات مور شفشاون وقبل الشرافات. باب تازه كنوصلوا لها، كنجبروا الدخله ديال بني احمد والطريق اللي كتمشي للشرافات من باب برد. دابا حنا غنتبعوا الطريق ديال الشرافات، الطريق اللي كتمشي للحسيمه. يلا هانتوما معنا. حنا وصلنا للشرافات. هذه هي الشرافات. الشرافات غزاله فريجه مجبوله طبيعه. هذه الشرافات صافي. الشرافات كتجي موراها باب برد. دابا تقريبا 3 ساعات عملنا هذا الطريق باقي. المهم تقريبا 4 سوايع عاد نكونوا في باب برد. على سلامتنا. هاد دار ديال العرس، تبعوا دخل مورا. صافي بناتي وعلى سلامتي. جبرتوني وصلت للدار ديال العرس. ايوا اليوم كيف قلت لكم
عندهم اليوم عندهم غير ليله صغيره كما كتشوفوا البنيه في الزنقه، لكن ما عاملينش العرس في البنيه اليوم عاملين البيته ليله صغيره غير داخل. تبارك الله ديال كبارين كما كتشوفوا، يعني كاينه اتساع داخل. المهم البنات يلا نتوما غادي تحضروا معايا اليوم الحنينه مع الناس ديال باب الرد. يلا هانتوما معايا. يا طاول الليل ما طولوا فرقنا ميما يوم حروا. اللهم صل وسلم عليه سيدنا محمد عليه يا وصابر العروسة وكانت تبكي وتقول يما أختي. اللهم صل محمد عليه واسمح لي ويا بابا وفراقك يا العزيز صعيبة عليا. اللهم صل وسلم عليه سيدنا محمد عليه السلام. يا وغزيل بشرى شكوني يا غزلو مطعم خاوي شكوني عمرو. اللهم صل وسلم عليه سيدنا محمد عليه السلام. يا قوموا يا محمد عليه السلام. يا وردي البلاد بعيدة. اللهم صل وسلم عليه سيدنا محمد عليه السلام. الحبيبة يما ومتى بكيشي وراكي في قلبي وراحة بعيدة. اللهم صل وسلم عليه سيدنا محمد عليه السلام.
لا جارتي واختي يا وصبرني على فراق بنتي. اللهم صل يا وقياس جديد يا ورجليك ملاح للحنا ويا لالا خل خالد هاب يا وخل خالد هاب يا ورجليك ملاح للحنا ويا لالا شربي الجديد يا شربي الجديد يا وجمع رضاك ويا لالا وجمع رضاك وديه معاك يا لالا وديه معاك يا وافتح الباب ويا لالا وافتح الباب وافتح الباب يا لالا وجاه الحباب. تبارك الله عليكم. صلوا على النبي حضرتك. صلاة وسلام على رسول لالا مد يدك مدوا من الحنان تردوا يا العزيز عليا. لالا سمية لالا مد يدك مدوا من الحنان تردوا العزيز عليا. يا لالا كنقول لك يمك ابكي ولا تصبر ابكي ولا تصبر ويا عيلة يدك مدوا من الحنان تردوا العزيز عليا. يا لالا كنقول لك يمك ماشي الله يرضى عليك يا وهي راضي عليك. لالا يدك مدوا من الحنان تردوا العزيز عليا. يا لالا يقول لك بابك ماشي الله يرضى عليك لو هو راضي عليك. لالا يدك مدوا من الحنان تردوا العزيز عليا. يا لالا يقولوا لك حبابك يا وسيد جيرانك شي الله يدوم لك. لالا يدك مدوا من الحنان تردوا العزيز عليا. يا يما ولا شفتني نبكي ما سقيتش بيكم ما سقيتش بخوتي. ولالا يدك مدوا من الحنان تردوا العزيز عليا. يا لالا كنقول لك انا مريم العداية شي الله يدوم لك. ولالا يدك مدوا من الحنان تردوا العزيز عليا. يا بنات كيف ما شفتوا نتمنى يكون عجبكم العرس. المهم هنايا هوت معي مع هاد العروسه تعطيني الحليوات وما عارفين القاعده وغادي نمشي في حالي. صافي البنات من بعد ما ساليت ارتحت شويه على بيد ما استنيت على بيد ما تفتح الطريق. نتوما عارفين حتى 4 الصباح كيفتح الطريق. صافي دابا غنشبروا الطريق نمشيو بحالنا. الله يوصلنا على خير. الله عليكم. الله يعاود. لا صافي الله يعاود. الله يرحم والديك الله يكون لكم الله يجيب ابتسام. الله يعاود. البنات على سلامتنا عاد وصلنا من طنجة. هايدا في 4 الصباح خرجنا من تما دابا 7 الصباح عاد وصلنا. المهم دابا وقفنا هنايا غادي نفطروا غنمشي للدار نكمل النعاس. انا جيت الطريق كامله نعسه والله الا. ايوا هادشي اللي كاين البنات. شنو نوريكم شنو عطاتني يما هاد العروسه
مسكينه من التمجع عطاتني هادشي على برا، خات لي دي هادشي العواول شوكولات. هاد شوكولات. ايوا صافي البنات، هذه هي نهايه ديال الفيديو. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. يلا.